المغرب في واحد الشريحة ديال المواطنين اللي مضاربة مع قوت العيش ديالها. OK، متفقين. كيف كاينين الناس اللي عايشين في المغرب وما عندهمش باش ياكلوا غدا، تينعس اليوم وما عارفش غدا واش غياكل ولا لا. Très bien، هذا الدص، فهمتيني؟ ما ساكنينش peut-être، المهم عندهم اولويات اخرين. Ce qui fait فاش كنديروا terrain واعر، فاش كنديروا TGV فائق السرعه، فاش كنديروا مراكش كازا projet غتولي في ساعة المكانه، هادو مشاريع كبرى ديال المغرب. C'est vrai، مزيانه مزيانه تكون عندنا et c'est une fierté، وفرحان بزاف بهذا التطور اللي غاديين فيه. ولكن هاد المشاريع راه ما تيقيسوش هاد الناس، راه ما تيعنيو ليهم والو. راه ما عمرو هاد السيد ما لاقيش ما ياكل، ما عمرو غيركب في هاد TGV، ما عمرو غيمشي يتفرج في هاد ال terrain اللي البي ديالو وصل ما عرفت شحال، ما عمرو ما عمرو ما عمرو ما عمرو. Donc خصنا، ربما جلاله الملك لخص هذه القضيه، الله ينصرو والله يعطيه صحته، وقال بانه المغرب غادي، كيحس هو بانه المغرب غادي بسرعتين، وهذا الشيء اللي كاين.